الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد. وإنما أورد المثال هنا من باب نفر مع أن أداته أن يورد من باب ضربة لكونه أسلم في الدوائم إشارة إلى أن باب تفريطه جهة التقديم من الجملة في الجملة. إذا نصرنا من فلان وإنما ورد مثالها هنا من باب النصر مع أن أداته يورد من باب الضربة لكونه أصلا في التائم. أسلفنا التائم لا أصل من الباب الأول أصل إشارة إلى أن باب تصريفه جهة التقديم في الجملة تصرف النايين، ولهذا قدموا بعضهم على باب الضربة نظرا إلى تلك الجهة لما سبق، وأنه ليس ساكتا عن درجة استحقاق التقديم بالكلية كسائر الأبواب. دائما سنصل عندي. أيوة، الباب الأول درجة كنت زانو، الباب الثاني الباب الثالث عند استعمالنا. ولكن لا يسكن ما به التسوية عن التاء في الغائبة المستقبلية كما أسكن في الماضي. أيوة، نوك أي سكن مدين دي، أي سكن في غائبة المستقبل. في غائبة المستقبل مضارع إليك غائبة مشونه تضرب فلانة بن ضربت سن سكننا ولا دي كما أسكن في الماضي هنا ضربت سكننا تضرب لكن يسكنهم. لمن ليه دورة ابتداء بالساكن دوران أهان سكون ناقو من اللي هن من نقرأ نشيله. ابتداء بالساكن محل، وقف بالحركة محل دهن. أهون ينسكم بالترجم من اللي متأنوا ألف الوصل عندما يتوقع مضارع إلا ألف الوصل إلا من ساكن والمال. ولهذا قيل إن غائبة المستقبل ليست بمبتلة من الواو كتاء المخاطب. كذين يكتب لي كواوي هذه ناتجة بلا. أيوة، تاء المخاطب مبدلة من الواو ناتج بلا. بل هي تاء التأنيث الساكنة تفاديا بذلك من وقوع اللبس. من شكله بالنازق يهن انت يمضارع هنا غائبان من دين هنا ما ديكون مهنا ليس تدريبونه يهن تاء سكون أرجوها زقيت ضربتون يه من هنا مادي هنا للغائبة تفادي ما تقول لما التاريخ مالنا مفعول لأجله لما التاريخ بلن من دين وقوع اللبس ممتعتهم تفادي لمالك. فلما قدمت حركت لتأذر الابتداء بالساكن ولا يبعد أن يكون ميل المثنى إلى هذا وأن يكون هذا السبب تأخيره إذا كتشفت من المخاطب والغائبة. ولا يضم ما به بالتلهن سلا الذي لبس تبلو تاء سلا تقدم تسوية تجنتها بين المخاطب والغائبة. ليس تقولكم تضربوا يا محمد تضربوا هند لغائبة تضربوا يا محمد لمخاطب تسوية هنن. ولا يضم ما به استواء في الغائبة ليزول الاستواء حتى لا يلتبس المعلوم منها بالمجهول. أيوة، مغير صيغة هنا مثلا في نحو تمدح في نحو تمدح مدح يمدح اللي توقع باب الثالث حوالي الذي باب الثالث منه في حلقة كونه باب الثالث إن فتح يفتحونه هون تمدح دائما تبدأ أي في باب يفعل بفتح العين ولا يكثر حتى لا يلتبس بلغة تعلم. أيوة، يا قاعد من مسلسل بوه فيها بكسر العين ما به ويفتح ضم بالترقوت من هنا باب الثالث كيف يقول كسر بالترقوت بلغة تعلم ويمتبن. عندما تقول تعلم ويمتبن من دونه ما دي مخفي هنا اللي عمل كتر الله نوكو علم سهون كمغير كانوا مغير سهون هنا تمدح عنه تمدح هنا سهون كنتم ما قبل الأخير كسره هنا مجهول ما قبل الأخير
كسر يهونم ثم يأخذ إيه زمن إيه نمي هنا وأنت اللي نو ما دي لي هون ما دي سهون كسرانه مضارع سهون ما قبل آخر مفتوح تضرب واجد منه ضريبة نعم ماضي تضرب مضارع فإن كلا يلزم الالتباس بين المخاطب والغائبة أيضا بالفتح كما يلزم الالتباس بالضمة والكسرة فلما اختير الفتح هو نهينه كسرم يعني فرّن ضمم يعني فرّن فتح السا فإن كلا يلزم الالتباس بين المخاطب أيضا بالفتح من شكله تذهبون لمذكر المؤنث عنكم هجتان أيه بدون من بكسر يعني يتفروا فتح من لما تقول لا من فتح هذا تشعله أهون سوستم التباس له كان نجي مهكا فتح لمن تمرده كلهم التباس نرود ما هجتان عندهم كيازنا لمن هم مردنا توم تجرنا تيم تجرنا هاي قلنا في الفتحة موافقة بينها وبين أخواتها بين الغائبة وبين أخواتها في تراد أمثلة من المتكلم والمخاطب فإن حروف المضارعة مفتوحة فيها يكونوا حروف المضارعة مفتوحة كلهم لي لمخاطب لغائب مذكر مؤنث يهنن الترادي أمثلة فلقن السناس بلتن بقر ሶስቱም إشكال አለው ደግሞ ሶስት إشكال ካለው አንዱ ካንዱ አውላድ የለም بلا دليل ሁሉም እኔ ያለሁ እያለ ነው ለምን ተመርጠፋቱ ታዲያ አሁን የተባለው መነሻ አድርገን እጥራድ አምሳል እንዲመጣልን ነዛኢሮች አሉ አጋዥ ያገኘ ማለት ነው اضطراد الأمثلة من المتكلم والمخاطب فإن حروف المضارعة مفتوحة فيها أي بين ما به الاستواء أعني التاء وبين أخواتها من التاء والهمزة والنون فإنها أهم بين أخواتها أو بين ما به الاستواء أيوه بينها أي بين غائبتي وبين أخواتها في ثلاث أمثلة أو بينها وبين للنلو وبين ما به الاستواء واستواء يتفتر ابن بمدنه تاء وبين أخواتها من التاء والهمز أهن أخواتها من نلو انت نادلم حرف مضارع لنا بهول التنيو بقدموا قل مضارع يلبتن مضارعون فعلون تاء يتعرفتش إنما النتشو قادوچو حرف مضارعوچ قادوچو أعني كولا من ألا التاء وبين أخواتها من التاء والهمزة ايوه والنون فإنها مفتوحة فيما زيدت فيه كربع يجي يكون مفتوحن ايوه مع خفة الفتحة بخلاف تجمالي متدمو مع خفة الفتحة بخلاف أختيها ايوه أهون كسرنا دم سيقالالچو خفة الفتحة له يقدم مكنيات له ይሄ ሁላ ተደባርቦ ማን ቅድሚያ ተሰጠው إذ لا موافقة فيهما بين الأخوات ولا خفة أيضا نو يهولا إلا موافقة إلا خفة إلا رفضناهما مالنو هيا وأدخل في آخر المستقبل يعني بعد الألف والواو والياء ويجوز الإطلاق الآخر إطلاق الآخر ما بعد هذه الحروف لشدة اتصالها آخر ملون ከነዚህ በኋላ ላለው መገልገል ሽደት እትሰል ነው የሚያሳየው ይከውንها ضمائر الفواعل በቀረኩ አኺር አይደለም ወይጅዝ الإطلاق እኮ ኢጥላቅ የሚለውን ቃል መጠቀም እኮ ነው አኺር የሚለውን ቃል መጨረሻ የሚለውን ቃል መጠቀም ይችላል ከነዚህ ሁሉ ሐርፍ በኋላ ያለ እንግዲህ አኺር የሚባለው መሃል ላይ ያለ ነገር አኺር ይባላል መሃል ላይ ነበር ያለው ከነዚህ በኋላ ግን ላለው ለምን ተባለ ለምንድን ነው እትሳሉ በጥንከር ስለሆነ ለክ አን ይሄ ቢቀድም ይሄ ቢዘገይም ግድ የለም ግንኙነታቸው ጥንከር ስለሆነ መሃል ላይ ቢሆን እንደ አኺር ይቆጠራል ብለን ነው ይሄ ኢራብ ላይ የሚነሳል 55 ላይ እኮ አኺር ላይ ያለው እንላለን አይደል እንዴ አኺር ላይ ያለው ፋኢል ነው መቼ አኺር ነው አኺር እኮ አይደለም ያው ፋኢል وحتى إعراب من مالتنا تغيير آخر كلمة أهون تفعلاني بتلو مرفوعنه لن تفعلا بتلو منسوبنه غيرنا يغيرنا ما لينو نونو لينو ينو يسكمتني يتعلنو كوي تغيير آخر كلمة لا تفعلا نونو آخرنا عندي أهل لمن ألف فاعله ما هكذا يقبل እንዴት ብሎ አሁን ይሄ ፋኢሉ ከገባ በኋላ እንደገና መጨረሻ አኺር ነው መቼ አኺር ሆነ لشدة الاتصال አኺር ተብሏል ወይ ለምን አኺር
فاعل النافع له مثلا. أيوة يعني تنونج متأخرنا لذي فعل يكون آخر لله لشدة اتصاله نحو البحث متدرج لكونها ضمائر فاعل يفعل هنا ضمير سلوهن فعل فعل مستوى توقع عندنا قالنا آخر لا يمكن قد تبولون ولا ملتلون في يفعلان وتفعلان ويفعلون وتفعلون وتفعلين عوض عن الحركة يفعلوا ليكون ذلك النون في كلها علامة لرفعه عينه نحوه هيا ظاهرا سنصفنا النون آخر لين أدل هنو كشكرا آخر نونو قل لا فعل أقوية آخر أدل تفعل أو تهون يفعل سن ألف فاعل فاعل كجبا فعل سابقة ألف جبا لا فعل آخر ما تشوفنا هنو ألف فاعل مجبا فعل كلك أبو هلان فاعل مجبا فعل كلك أبو هلان هون دم مزرون نون آخر نون لشدة اتصالها بالفعل إطلاق ولا آخر ملون قال مجرج على بوته وكونه آخر نو دليل يهم مجرج لا من دينه لشدة اتصالها لأنه أول أخوات الإعراب لكونه علامة الفعل ثم حذفوها حال الجزم حذف الحركة التي هي عوض عنها وحمل النسب على الجزم كما حمل النسب على الجر في بعض الأسماء لأنه في الفعل بمنزلة الجر في الاسم هي نحو ليلن كما سيجوا إن شاء الله تعالى لأن أخير الفعل صار باتصال ضمير الفاعل بمنزلة وسط الكلمة والإعراب لا يكون في وسط الكلمة ولم يمكن أن يجعل الضمائر حروف الإعراب لأنها في الحقيقة ليست من نفس الكلمة ولم يمكن زيادة حروف المد لمكان الضمائر فزيدت حروف شبيهة بها وهو النون فجمع النونات الداخلة على المستقبل علامة للرفع إلا نون يضربن وهي علامة للتأنيث لا علامة للرفع ولهذا لا تسقط في حالة الجزم والنسب ما كم يقول فلكم علنا كما أن نون التي في الماضي نحو فعلنا فإن نونه علامة للتأنيث لا علامة للرفع ولا ينافيه كونه علامة للجمع أيضا ومن ثم أي من أجل أن نونه علامة للتأنيث يقال يضربن بالياء دون التاء حتى لا يجتمع علامة التأنيث وهي التاء والنون ونون ضربنا تمحضت ضميرا وعلامة التأنيث تاؤه نو والياء في تدريبين ضمير الفاعل كما مر لا علامة الخطاب كما هو عند الأخفش وعلامة الخطاب هو التاء فلا يلزم اجتماع علامته الخطاب عندهم فلا يرد نقضا على ما ذكرنا من امتناع اجتماع العلامتين مطلقا إذ لا دخل في امتناع اجتماعهما لما أضيفتا إليه لما أضيفتا إليه في امتناع اجتماعهما لما أضيفتا إليه تدقى بتالهم يكون أعني تأنيس كونه ولا تملكته تدقى لما أنه تأنيس كونه ولما فرغت لما قلنا نحن